السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أكثر القصص ألم وحزن هي القصص اللي تصدر من دار الأيتام وتصدر من دار المسنين. اسمعوا هذه القصة اللي ينقلها رجل. هذا اعتاد بين فترة أخرى يذهب إلى دار المسنين ودار المسنات، يحاول يوفر لهم بعض احتياجاتهم. طبعا الرجل ميسور الحال والله سبحانه وتعالى مبارك بيه وبرزقه، يوفر لهم بعض احتياجاتهم. إضافة إلى هذا يجلس بالقرب من هذا ومن هذه ويسمع من عندهم قصصهم ويحاول أن يخفف من حزنهم وألمهم. طبعا دار المسنين ودار المسنات تقريبا قصصهم 90% هي بسبب جحود الأبناء ونكران الجميل. التقى بامرأة، أول ما بدأ يتكلم وياها هذه الامرأة انهارت بالبكاء الشديد، بقد ما متحملة ألم وحزن في قلبها. فبدأ يحاول أنه يتكلم وياها ويخفف عنها الألم والحزن. بدأت تتكلم، قالت له أني اسمي الحاجة مهدية، وأني الله سبحانه وتعالى انطاني أموال كثيرة وأموال طائلة وعندي أملاك كثيرة. الله سبحانه وتعالى ما رزقني بأولاد أو بأبناء، ولهذا كانوا ينادونها أم غايب. لكن تقول الله سبحانه وتعالى عوضني. أكو في بلدهم رجل هو وزوجته توفوا بسبب حادث، وتركوا خلفهم أبنائهم الصغار، أولاد 2 وبنت. فهي أخذت هذول الأبناء وتكفلت بمعيشتهم، أحسن التربية ربتهم، أحسن الدراسة درستهم، أرقى الملابس تشتري لهم، كل ما يطلبونه ويريدونه توفر لهم إياه. وظلت تربيهم إلى أن كبروا وأصبحوا شباب. الابن الصغير أكمل كلية الطب، ومن بعدها سافر إلى أمريكا حتى يكمل دراسته بأمريكا، واستقر في أمريكا، تزوج وأصبحت عنده عائلة وأبناء وبقى بأمريكا. أما الأكبر من عنده هذا انطته أموال وعلمته الأمور التجارة، وراح لدبي وأصبح من التجار المعروفين، التجار اللي يشار لهم بالبنان. أما البنت عايشة في بلدها وزوجتها أحسن زواج وأرقى زواج زوجتها، وعايشة سعيدة وهنية. ولكن أبنائها هذول مقطوعين عنها من سنين، ما تعرف أخبارهم. حتى البنت اللي هي عايشة في بلدها ما تعرف أخبارها. قال لها طيب أنت عندك أرقام تليفوناتهم أنا أتصل بيهم؟ قالت لي أي والله عندي ويا ريت تتصل بيهم. قال انطيني إياهم. أخذ أرقام تليفوناتهم، وأول ما طلع من عندها بدأ يتصل بيها حتى ما يتصل يمها، حتى لا يصدمها ببعض الجواب من عندهم. فأول ما طلع من الدار بدأ يتصل بيهم. أول ما اتصل بهذا الطبيب اللي بأمريكا، الطبيب قال إيه نعم والله أنا أدري بيها، هي بدار المسنين، ولكن لا تخاف عليها، هي ثرية وغنية وتعرف شلون تدبر أمورها. قال له ولكن هي صحيح عندها أموال وغنية، ولكن هي محتاجتكم، محتاجة من يخفف عنها ألمها. هي انصابت بكثير من الأمراض وأصبحت امرأة مسنة ما تقوى على الحركة. قال له تعذرني أنا والله ما أقدر أترك عائلتي وما أقدر أترك عملي، وأنا عندي التزامات كثيرة بالمستشفى اللي أداوم بيها، وعندي التزامات في عيادتي وكذا، والله كريم إن شاء الله. وأنهى المكالمة. اتصل بأخوه الأكبر من عنده بدبي،
نفس الكلام وكأنما متفقين. قال له أنا يعني ملتهي بتجارتي وعائلتي وكذا، وأنا ما أقدر أترك يعني هاي العمل مالي، يعني أنت من يمك إذا تتمكن حاول أنه تخفف عنها. وأنهى المكالمة. أما البنت قالت له والله أنا تعذرني، أنا حاليا حفيدي يلعب كرة قدم وهو داخل في بطولة، وأنا يعني أحاول يوميا أحضره وأشجعه، فما أقدر يعني أتركه وما أقدر أجيه. قالها مو هي بنفس البلد اللي أنت بيه، نفس البلد. قالت تعذرني ما أقدر، وأنهت المكالمة. هذا الجحود بعينه، هذا نكران الجميل بعينه. وإلى أن من بعد فترة الدار يعرفون رقم تليفونه، اتصلوا بي قالوا له يا أستاذ فلان الحاجة مهدية انطتك عمرها وتوفت، رجاء أي شخص يحضر لحتى يدفنها. قال لهم تمام الله يرحمها. بدأ يتصل بأبنائها، أو أبنائها وبنتها أيضا تعذروا وما نقدر، وقالوا له أنت تدفنها من يمك. هذا الابن اللي بأمريكا الدكتور قال له تعذرني لا تزعل علي، والله أنا عندي التزامات، ويعني لا تعتبرها نوع من أنواع الجحود. قال له هو تخليت شيء للجحود؟ ما خليت شيء للجحود، هذا هو الجحود بعينه. تركهم وهو تكفل بدفنها وراح دفنها وقبرها. من بعدها المفاجئة ب3 أيام وإذا يجي اتصال وأبنائها تجمعوا في هذا البلد يطلبون حضوره. قالوا له احنا بالمكان الفلاني. هو صار عنده حب الفضول أنه يتعرف عليهم ويريد يشوف هذول شنو من بشر، هذول أبنائها، هذول اللي هي ربتهم وتعبت عليهم، شنو من بشر هذول اللي يعني أمهم هي بمثابة أمهم اللي ماتت وهي يعني تتحسر وتبكي على شوفتهم. راح إلى مكانهم اللي هم دي يراجعون في المستشفى، يردون يصدرون شهادة الوفاة من أجل حصر للتركة حتى ياخذون الورث مالهم. شوفوا هذا اللي جابهم، رغم هم أمورهم المادية جيدة وعايشين في بلدان وكذا، ولكن هذا طبع البشر، جايين ياخذون الورث. تعرف عليهم وبدأوا يتعذرون من عنده، تكلم وياهم، ولكن تكلم وياهم يعني خلينا نقول بفوقية وبدون احترام زيادة. قال لهم والله هذا أنا اللي سويته، هذا اللي علي، وأنا دفنت أمكم، وإذا تردون آخذكم وأدليكم قبر أمكم، لربما تزورون قبرها يوم من الأيام ولو أنتم هي بالحياة وما زرتوها، بس ربما. قالوا له إن شاء الله بالأيام القادمة، يعني حتى ما يردون يندلون قبرها وين. تركهم وفعلا كملوا إجراءاتهم بالمستشفى، وأخرج شهادة الوفاة، نسخ لكل واحد من عندهم، وأكملوا معاملتهم مع أحد المحامين، وأخذوا التركة والورث وتركوا هذا الشخص. هذا الجحود بعينه. وللأسف الشديد هي أعطتهم كل ما تتمكن، ولكن ما أعرف ليش. يعني هو أيضا هذا الرجل بدأ يبحث شنو السبب، ليش، لكن ما لقى أي سبب. ما أعرف، سبحان الله. أتمنى لكم الصحة والسلامة والتوفيق، وهاي نهاية قصتنا، واستودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.